إلكم زخبركم تملكتنا زينا ساعات شدوشتن فرعان حيزنا لكم قريبنا لنا يورساليم قبر مدهن بمداي ملكت قوانقوا دما عالم صحي حاقوس حبيرناكم لنا مسانا تنحم نافلا ماي زينا تنسقر حمورا أكال كل الأمحارة تغير زوت أبتابة بهتوت كرم بيت صحفة قدات كوميونيكيشن تقراي التحساسيبهم بيت صحفة كوميونيكيشن كل الأمحاران أمحارة برودكاستينج كوربوريشن شمون تميازيا يتكزي تولد يتكزي زبنتون بتكبر ماسايت يتأبك بتال زبر رأسي تطعيمهم أبزك الحوز عبا حمورا أكال كل الأمحارة جيرون بمقرب بقول حق منقصة وتحسات استملون نوع البريتوريا زت أبان تنقاسي زينا حزم وتعملهم إذا تكبر ترى نجر زي كونس كونه تباهيلو حق منقصة وجزات تجري أكل كل الأمحارة جيرهم نبذ حالفة كي يأكل بترجعامي أتيلهم للو قبل بيت صحفة قدات كوميونيكيشن تجري حبير لهم أزي حلفنا تزجودلو تكبر حق منقصة وتحسات نوع البريتوريا ون بغت تزت أبان تقبلنا زي بلوس لزخنا بهزوت كرم كم زلوا حبيرهم بيت صحفة كوميونيكيشن كل الأمحارن أمحارة برودكاستينج كوربوريشن بترجعامي كابز قربهم حلفنا تزجودلهم هزبتات كل نزمنات حبيركا ناي منبار سني تزشرشرن بغطتان خالي قونت زعدمن تنقاساي صبصاب بهزوت كرمون قبل اعلان زينا زدالون نزمدو زمچاچون اكلا سقم تكوسدن نحبرنا منقص فيدريون قبل علي كم زعانت حق منقص وتحسات زفصمو تكالات حقاو سقمتي نخصدلهم نصوعيلو بيت صحفة قدات كوميونيكيشن تግራይ اب مغلصيو جيزاوي بيت مخر تግራይ مس حدش بريزيدانت ليتنال جنرال تادس ورده تقراري وكسرح دلو مخانو غليصوم اتي بيت مخري اب هلوي كونታት تግራይ ملكيتو نغازيطኛታት مبرح يبلو كم سبق قرب جيزاوي بيت مخر تግራይ اب هلوي كونታት ملكيتو نغازيطኛታት اب زهبو مبرهم وجللو اخت بيت مخري اب استفلالي زعباتات تግራይ ادهبو مس امباسادرات هاجرات امريكان اوروبان عوت زته كم زكايدم اف غبايت بيت مخري ايتمغس تافره غليصم داغم حويت تግራይ كمون اب اودادغان نوغاغران جيزاوي محدار تግራይ تايك مسللو زبلن مزيم توسع دما زوم أجندة تازيوم تيجيزاوي بيت مخر تግራይ تعينت بسحت كله يقبع أزولو عبيتي أجندات زوريا مستقبلالي نايستقبلالي هاجرات أمباسادراتن عالم لها دبلوماسياتن إنا مدرخ أكيدنا مكتلا بومبر جزاو بيت مخر تግራይ دكتور دجن مزغو بقديوم قداي تمزابلتن كيدي ديمقراسياو مرصا تግራይ ملكيتهم عوزته كم زسالط يوم زحبرم ناي بريتوريا سمعنه تفصاصما تمزابلتي ناي مملاس قداي غزاتاو حدنت ناي مرغاص قداي تمرصاول حاوسكا استلعلو عبيتا اجنداتات لو ابز زتزي بناتنا غمغام عوت زخونه زته غيرنا يلنا نأمن عدمت بيت مخري مس عدمة جزاو من محدات تግራይ يزقصل بمسارة زدما جزاو بيت مخري نحد عامت كم زقصل ابريهم كز بيت مخري زي كاب زتاش حصير عدمه جن ولا فتحصير جزاو انتخونه ناي بيت ناي حقي كفتت السقاتن كهلو تغير يكونن تطايشو مالتي سلاز ناي حقي ناي دنبي ناي دنقاقه سقات ايبلنان زترغاغع منغستنت كهلي زسرحون كون باغواو حلفنته بزغباء زواصا ازي كونت خوينو دما حقافو خون نخلم حالتات زكاته تخون زحقفه خون قبولنت زلو خون تأمان خون ازي نمغبار زخولون سرحتو زكاتاتل زقوصاصر كدغفو زغبو خدغف اتو بدنب تطايش زلو بيت مخر خسرح ن ديمقراسياوي متكلات تجزاء مخان ن دنبتاتن حقتاتن اي بعلخا تجزاء مخان عدلاي يمانه اتبيت مخري مس حدش بريزيدانت جزاو محدار تግራይ ليتنال جنرال تادس ورده تقراري بكسرح دلو مخان زغلصو افو غبايت بيت مخري ايتموغس تافرم بمسارة زدما ناب بريزيدانت جزاو محدار تግራይ دبدابي كم صحفو يردوم كمنا انا امنت زز تودبه حيديو بحقس تطايشه تكاليو اقدمو ميت غبر زنورون مز بيت مخري زي لاينا نامن نكل رابحه نحزبنا رابحه يكون ناي مدواتنا فصاص ما رابحه يكون مسي عالم لكم حوارسات بزلونا ركب
زولز قطنا خدنا مقاريكون بزخانة ملكي مزي جزاو بيت مرزي مسرح تقامي إلا أنا نعم كم مرارها جزاو بيت مريك كم جيبنا تصبنا أيه قنام جزي وصل له سلزة تاين غور زول زتينا بار ناي خبر مسواه تاني غور نستغرب بريزيدنت زي بيت مرارها حاورا مترك فتيرنا أو ناي تقرأ أجندة أو ناي جزاو محدار وآخرة حقافينتو وساطفينتو أكايدو زملكت زبيت مرون يملكوتو طرح زي كونس حلقنا تسلس غنا ناي خبر مسواه تاني غور لنا يو دولابي سيبنا لنا نايت دولابي ملسي يو نسبل لنا مالتي እቲ ግዝያዊ ቤት ምኽሪ ምስ ኣምባሳደራት ኣብ ዝገበር ወዘተ ኣፈጻጽማ ውዕሊ ፕሪቶርያ ብዝተማልአ መንገዲ ክትግበር ድማ ኣብ ስምምዕ ከም ዝተበጽሐ ኣፈ ጉባኤት ቤት ምኽሪ ኣይተ ሞገስ ታፈረ ይሕብሩ ብሰንኪ ሓይልታት ጽንተት ካብ መረበቶም ናብ ሱዳን ዝተሰደዱ ተጋሩ ኣብ ዘጽለልሉ መዕቆብ ስደተኛታት ተነድባ ሓደጋ ባር ኣጋጢሙ ናብ ሎሚ 9 ሚያዝያ 2017 ዓ.ም ኣብ ዘወግሕ ለይቲ ربع قدلنا عسرته سبب بدقسو أب السودان ماخل معقب سدتنياتات تندبا حدقا بارع حاوي زقات أمخوينو كبير حدقا كم زبصحة تفليتهم اتحادقا زاقيد مالعليو زي تفلت أكوان تخونا بتزقات أم حدقا بركزبو لمنبر عوايتن تكالات النقدن انتقاتلو أب السبقنا زاقيد بزولو حبريتا قدات كم زي بصحة قدات اتحادقان متحاور تتماخلن حبيرهم بفلاي اتحادقا بارع لي تزقات أم بمخانو هزب غلطيفو كتفو كم زي خالن حقازي بمسانون كبير كسارا كم زبصحة زقلتو تموغنات حزون قزيو مسلالن زبلا عنسينهم بمهلهم حطوز حاجز كجبر اللهم تقويعهم أبز قروا معلتات راح نحمشة جزي حدقا بارع حوزقات من تخون كل تحت عدم هتاونتي بتحدقا بارع هوتهم تحلف بركز بولو جزاو تدما كابت أموت أي كخونو خمس خالو يذكر بامايتاش حزو طر سدتنيا تزوا معرب تجري بسنكورار تنتت كام مربتهم تمزابيلهم أبا هاجر السودان زي تفلالو جزاو مسألة العقيبهم بتميتن حمام النات صغير يركبون تخونو حزون ملا محبر سب عالم ولا حكبلهم بهطوط نام مربتهم كملسون تقوي عملهم سومنا حمامات تنذكر أبنتاو تكبارات يسوع كريستوس زخونو تحتنان مكبارن كنسعبو ميقبا كبلو أكايد سراح هاجر السبكة أرثوذكس توهاد بيتكسنت كتما مقالة ملاك برهانات جبر سلاسي حشام عيدم مرهاو تسفاي الزراري وملا حمامات مالتجن نا يسوع كريستوس مسجد الدالين لوجيزا سلازغونا بسجدان النجلصو حطياتنا نذكرنا سلا يلو مصيو لبس حموت النذكرنا نذكر له لا يسوع كريستوس نقاتلو حمامات النولز يو زين حمامات زي انجن تنحمش تشحن حمش تمئيتن زمن ناي مكرا ناي فدا زنبرا زمانه نستوصلني محرس زي ولا لبدل زي بدل سؤال اتولد سلاز نبرا زيارف تحقاملت كاب حطيات مصح مالتي مسقل بالسلام بركه مركاب نجري مزي نستوصلن جيزات يلم عنتل تبزن حمامات بزملك زينا نقلصو حمص جن ويتها يسوع كريستوس بعل فس زبهال بعل نيرو مستمدق مزامر تخوينو تبعال غيرو وفتو تلاميذ نبره مصحف نبره بعل أبعيلو كاؤون عربي أمل التمسكال وصيو سجوز قرص مهانو دموز فس مهانو رديوم تبع المسود أنا مجرد شاقي تقنتلو ناقا أمل التمسكال فس دمي زي قرص جايون زيو إلو زرق اللوم معلتيو بهالاي درجة دمو دنينيلو إقراتهم زحصول تحت النظر إلي السجن الساتن كحصو أن تجبونها اللي دنينيلو زحصول لقدس بيدرس يجميرو أنا بقى حصوي خليلو ما أنا ندحر زي حصيبة كان ندحر خوينما مسايي كفلي عدول صقا يبل خان كتحصوي زلك هايلو زحصولو معلتيو يا قداقن أنا دنيا أقرأكم كم زحصوكم اسخاتكم لقدنياتكم لحواتكم خماكم زمسلة للعبيكم ون للتحتكم أحصوا مالت
تحت للمحصي للعليا خايد حصي يكون تلمد نجر سلهون بل للعليا العابية كاله للتحت كاله لكل نجر تحتنا مقبار مالت بما يطرح للرأت يخونس دنين الكال فتخ جورا للجباء ناي تحتنا سرح خمس اللو زمهر اللون زسر اللو باتريارك زلوا باتريارك يزحصل ليك أب أسو زلوا ده ليك أب أسي يزحصل كأول زعابي أم حداري حلقة يزحصل سامع التزياء تالت أبيت كريستيان بزملك غيره يتخدو هاي تغيرن يتبلن هزون بزملك عزي ناسرحنا نركب مخشا حمص زلو بعلنا حصر بزمن ملكع بزملك عزينا نقص صومنا حمامات بسجدانن ጸሎትን ኢየሱስ ክርስቶስ ፍቅርን ምስጋናን ዝግለጸሉ ሰሙን እዩ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ጠሚቱ መሳርሕትና ገብረ መድህን ተወልደ መድህን ዘሰናዶ ጸብጻበሎ ተኸታቲልና እንመለስ صومون حمامات ኢየሱስ ክርስቶስ ንደቂ ሰባት ካብ ኃጢአትን ባርነትን ነፃ ንምውፃእ ዝኸፈሎ መስዋዕቲ بصلوتن سجدانن فقرن مسجانان زقربول سومن مخانو أم حداري منبر ببسنا محدر سبحات قدسان مريم كاتدرال بيت كريستيان مقابي سبحات جراور تسفاي قلصوم ني دك سبات ببارنت زغزالو دياولس نغسالو غزيز نبره خاو دما كاوزناي دياولس ناي بارنت غزات ني حاتيات غزات ناي موت غزات غويتانا مدحينا ኢየሱስ ክርስቶስ ነፃ ከምዘውፀና ንዝክረሉ ሰሙን ካልኦት አመንትን አገልገልትን እታ ቤተ ክርስቲያን በተመሳሳሊ መወዳእታ ሰሙን አብይ ጾም ዝኾነ ሰሙን ሕማማት ስቃይን መከራን ፈጣሪኦም በመዝካር ፍቅሪ ይቅርታን መትሕልላይን ዘርኢሉ ቅዱስ ሰሙን ምዃኑ ይዛረቡ ሰሙን ሕማማት ማለት ናይ አምላኽና ናይ መድኃኒትና ኢየሱስ ክርስቶስ ና ፍቅሩ ጊዜ እናሐስበሉ ና ፍቅሪ ሰሙን ና መወዳእታ ሰሙን እናወል ገልጹ አቦታት እዩ ዘይጽልዎ ይጻለ ወን ዘይሐመም ወይ ተቀየመ ናስ መከራና እናጸረፍዎ ለይጸረፈሉ نحمم هو مكرنا وصحلو التعجس اللي جزينا حسولو ناي تعجستي ناي فقري ناي تحتنا كتاس مرحينا يسوع كريستوس من تسب من تانا يلو فقرو قبل المسكل وصيل جلس اللي جزينا حسول سموني مالتي سجدت مالت ناي فقري ناي عمل خو سجدت سلالو خنا كن سجدلو هم تلحممنا لكع هم اللي كن خونلو العكل سجدت للسجد ياو كل جزء حمامات بتشالي هنا أو تأمر وعوش تملؤون يسجديو مور لا حمامات ليس يسجديو مالتي كل حبرتسب ننوع له بمكببار بمتحججازن حدنته بمتنخارن كحرفه كم زجباء ما يردو كاو كرسوس تفلي ترجم يولي له لمهر له جزء يمو كل سب كحبري خلني هو مالتي مخنياتهم دك كرسوسنا متحل لا متحسب بتلاقي وز جزء بز حمامات جزء نحسب أملاخ من تسويله سقال ويسو مكرال تقبل له سقال تقبل له يوم سب من تسب ما هندم تاك حسب يقبّه زسكران زي مسجدنا زسومنا همامات زي مسودعنا دما كمتي كريستوس نعنا أفكيرنا ما أنتنا واجز غفلة نحن هون كفتا زلاتنا بمكفال كفتانا زلاتنا كافيلنا ندخا بمحجز نزيول بمردع ننوع التنازل لنا فقرهم جلس يجبنا مالت كاوزي كريستيانا وبهري يا فقرهم لله متحججازهم لله يا بللنا أجمع دجنا ندهن بنول علوت نسأي معلت البحر نجرنا أوي برنامج نينا هم سبت مرتين نجورا إننا مول لا أو زحمة ما توشت دجنا سب بللوا اللي ولو أكافيلو لحال فلو مالتي لا تصرفنا السوق مال كن الرادع كن خلينا مالتي لا تحملنا السوق مال لسبب محلاي من تسمى مدكام من تسمى حمام بيرس برسنا نوادل ورس برسنا نبالع على جزء كوني بوي مالتي خزنا قويت حمامات لحسب كريستيان بفلاي كريستيان قبو تواسي لبهال دجنا لكريستوس تمثيلي مو لكريستوس نمثل لنا نهاب لنا نكافل لسبب الحساب لسبب الحلا من تسمى نمر زاوير يقرب لنا كنا تلنا عن عنا ول سبيك إرن ولدو ينيو الناس يقرن ولدو الناس وشتنا مسبعنا تناجرنا لو عنا جزء الناس مصدق سوات لنا يقرتها مالها محداق حد قط خلينا دوب بمال أكلنا حمامات كبهال تلو بتعلى لك قلت تلو فقري حد قط كله تسفى بزحنا قال تمولو مالتي كاب عود حرشة تربحنا نمرقات نسرحتي أجرو بروسيسينج تخرطي بكا كم سرح بيرو حرشان هفت فترون تجاف ليتم هفتو بسرعة زلاخوت أبتعب بجبر مسكال كيروس كغرب النايو بحلافي بيرو حرشان هفت فترون تجراي دكتور إياسو برهاز تمرحة ورداري عزوه بميكانيزيشن تحجزو يلم زلة شجرتي ناجرو بروسيسينج زجلجل ماشين مهتر مرابح إنسات عدة ساليتو بعلوانا ميكانيزيشن حرشة سمور عيتة تسفاي جبرك زعبير نافيس تبعله عالية شجرتي كابتكال مرزر فيدرال بمنزع
أبا 10 هكتار مريت زلمعة بزتاتتو ماشين بمعشاك مسكالوت عليتات كي تحاوسه وحسن بمحلاو نحرستوت يباص حكم زلو يزاربون 10 هكتار أبزر شنقرت مبزح نركب لعلي شوعات ور شمونت ور غير للسيدي حزد ناي وعلى صقمات اللو تمرتو ያው ካብ ሓሙሽተስ ካብ 7 ኩንታል ኤክስፔክት ግበራ ሄክታር ዋና መሓዳሪ ዘዋደው ትግራይ አይተሃፍቱ ኪሮስ እቶም ሰው ሃፍቲ ምሩጻት ዓሌት ዝራእትን ስራሕቲ አግሮ ፕሮሰሲንግ ንምትእታው የካድጎ ዘለው ተግባራዊ ምንቅስቃስ ዘበናዊ እታወታት ብምጥቃም ምህርትን መፍረይነትን ንምዕባይ ዝተተሓዘ ትልሚ ኣብ ምዕዋት ደገፍ ከም ዝገብር ይሕብሩ ሙሩጽ ዘርኢ ክሪቲካል ኣብ ሕርሻ ትራንስፎርም ለመግባር መሰረታዊ እታወት አባና ተን ዓምድ ልበሃላ ኣብ ሕርሻ ማእኸል ገብርና ንሰርሐልና ሓሳብና ሓደቲ ቀዋሚ ተኽሊ ዝማለት ምስ ማንጎ ምስ አቮካዶ ምዚኦም ለተአሳሰሩ ቀወምት ተኽልታት ናይ ምትእትታዊ ተኻሊ ፐርሸብል ለኾኑ ማለት ኮሚደረ ሽጉርቲ ምዚኦም ተአሳሰሩ ንደገውን ኤክስፖርት ንገብሮም ናይ አሕምልትን ፍራምረን ማእኸል ጌርና ኢና መስራሕና ሓስበለና ብድምር ድማ ዓቕምናይ ሙሩጽ ዘርኢ ኣብ መምራት ኣብ ዓርሰ ምርኮሳናት ተመስረተ ሕርሻ ስታብሊሽ ንገብር ወይ ክነስፋሕፍሕ ይኽእለና እዩ ማለት ሓላፊ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮን ትግራይ ዶክተር ኢያሱ አብርሃም እቱዕደት ኣብ ስራሕቲ ኢንቨስትመንት ሕርሻ ንዝተዋፈሩ ሰብ ሃፍቲ ዘለዎም ጸገም ብምልላይ ፍታሕ ንምቕማጥ ዓሊሙ ዝተሳለጠ ምዃኑ ሓቢሮም ናብ 200 ትራክተር ኣሎ ግን ነዳዲ ግን የብሉን ስለዚ ብምንታይ ንሓርስ መንግስቲ ሳይሕግዘሎ ልብሊ ስለዚ እውን ምስ ሚኒስትር ሕርሻ ኩሉ ሻዕ ስረ ንረኽብ ለለና ሓንቲ ነልዕላ እዚኣ ተኻለይቲ ናይ መሬት ጉዳይ ልዕሎም ኣለዉ ብናይ ባዕሉ ዝፍታሕ እዩ ዘልምዕ ከልምዕ እዩ ዘየልምዕ ድማ ጠጦፍ ሽካዕ ምባል ዝኸደሉ መንገዲ ክል ሳልሰይቲ ናይ ፍረመር ያለልዕልዎ ነገር ኣሎ ዘመናዊ ዝኾነ ችግኝ ጣብያ ሓለና ዝብለሎ ዝድማ ዝካል ስለልኹን ላኒ ኣይኸብደናይ እዚአን ቀልጢፍና ክንፈትሕን ከም ዘለና ከም መደብ ወሲድና ኣለና ኣብ ትካል አግሮ ፕሮሰሲንግ ሃለቃ ሞገስ ምክትል አካያዲ ስራሕ አይተ አባድ ንጉሳም እቲ ፕሮጀክት ኣብ ከይዲ ህንፀት እናሃለወ ብሰንክቲ ኣብ ትግራይ ዝተኻየደ ደማዊ ኩናት ከም ዝዓነወን ሕዚ ብዝተመደበ ልዕሊ 2.3 ቢልዮን ብር ዳግም ህንፀቱ ይሳለጥ ምህላውን ተዛሪቦም ዋና ዳይሬክተር ውድብ ጥዕና ዓለም ዶክተር ቴድሮስ አድሓኖም ኣብ ናይ 2025 ናይ ዓለምና ሚቲ ጽዕንቶ ፈጠርቲ ሰባት ዝርዝር ውሽጢ ሓደ ብምዃኖም ኣብ መጽሔት ታይምስ ተኻቲቶም ዶክተር ቴድሮስ ነዚ ኣመልኪቶም ኣብ ናይ ውልቀ ማሕበራዊ ሚድያኦም ኣብቲ ዝርዝር ምእታወይ ጥዕና ንኹሉ ዝብል ዕላማ ኣብ ሽቶ ንምብጻሕ ለይትን ቀትርን ኣብ ከተማ ኣብ ዝኾነ ከባብታት ንሰርሑ መሳርሕተይ አፍልጦ ዝህብ ኢሎም ፕሬዚዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ኤሎን መስክን ቀዳማይ ሚኒስትር እንግሊዝ ኬር ስታርመርን ኣብ ዝርዝር መጽሔት ታይምስ ተኻቲቶም እዮም كبرات تملكتين زينا ساعة 6 فرانس بلنا يوم زيام نيروم يورساليم قبل ما جن بمدى ملكة قوانقوا على متاح حق وصحابيرناكم تاني هنا سلام